السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم. كما راكم تشوفون هنايا شاركت معكم هنايا روتين، وشاركت معكم هنايا الكرتونه تاع شهر رمضان، واش فيها، واش كاين، واش ما كانش. ادخلوا هنايا الفيديو حتى الاخير وتشوفوا واش تشوفوا هنايا واش راني مخبيه في الكرتونات تاع شهر رمضان. هنايا شاركت معكم، قلت لكم روتين، شاركت معكم العشاء، شاركت معكم هنايا حلوة الطابع ولا الطرونيه كما حنايا في الولاية تاعنا يسموها طرونيه، وكان اللي يسميها حلوة الطابع، كان اللي يديروها هكا. المهم كل ولاية وكيفاش، كل ولاية وش يسموها. احنا كما الولاية تاعنا يسموها الطرونيه، وكل يسموها الطورو، كما صحاب الغرب يسموها الطورو، وكما هكا كل يسميها الطرونيه، كل يسميها الطورو، حلوة الطورو، حلوة الطابع. المهم قلت لكم جيت نشارك معكم هنا الكرتونات تاع شهر رمضان وش انا مخبيين. يعني اول حاجة هنايا كما راكم تشوفوا هنايا جبت الكرتونات انا تاع شهر رمضان، يعني وش كنا مخبيين فيها. كما على بالكم اي بيت جزائري حيديروا هاد الكرتونه تاع رمضان ولا القضية تاع شهر رمضان، يعني حيديروه قبل رمضان. المهم يديروا هذه الكرتونه تاع رمضان بشهر ولا 3 شهور 4 شهور قبل رمضان، يخبوا خطره قرعه زيت، خطره شوربه، خطره القهوه، خطره السكر، خطرة كل خطره وكيف. يعني كما يقول لك على كل واحد ومقدوره، كل واحد يعني كل واحد وتكاليفه. كان اللي يشري à l'avance، يعني هكا بشهرين قبل رمضان يشري دوزان تاع، كما يقولوا دوزان تاع رمضان. كما على بالكم في هذا الوقت كل شيء غالي، ما كاش حاجة رخيصة. يعني شغل حاجة مليحة هكا كي نديرو الكرتونه تاع رمضان ولا نديرو القفه تاع رمضان، هذه شغل حاجة مليحة. كما على بالكم رمضان يعني فيه تكاليف كبار، يعني فيه اللحم، فيه الدجاج، فيه الله يبارك. ما على بالك رمضان يجيب خيراته. المهم هكا شغل ت profiter وديروا هذه الكرتونه تاع رمضان مليحة، شغل تساعدكم، يعني تبقاو هكا تشرو غير كما نقولوا المواد الغذائية هادو تاع القضيان تاع الشهري. كل خطره وكيفاه، خطره خطره بدون زيت، خطره كيلو تاع سكر، خطره كيلو تاع شربه، يعني كل نهار وكيفاه، كيلو سكر، كيلو طوماطيس. كما شفتوا هنايا هاد الكيلو تاع طوماطيس. كما قلت لكم هنايا كلشي راه غالي، يعني المصروف ولا même اللحم ولا الدجاج كلشي راه غالي. شغل هكا ت profiter تخبوا هاد الكرتونه تاع رمضان، بين ما يوصل شهر رمضان شغل تصيبوا كلشي، راه كلش في هذيك الكرتونه تاع رمضان، ما يبقى لكم غير هكا اللحم ولا الدجاج ولا حاجة خفيفة برك. وكما على بالكم العيد، واللي عندهم دراري صغار شغل يشرون من الحوايج تاع العيد. كما على بالكم الحوايج تاع العيد راهم غاليين، دوزان تاع ال gâteau، même دوزان تاع الكاطو راه غالي بزاف بزاف، surtout هكا باطا شيكولا. كما قلت لكم الشيكولا راهي غالية، راهي 38 الف. انا كنت نشريها، واحدة من الناس انا كنت نشريها ب20 الف، دوكا راهي 38 الف. شوف باش تخدمي الكاطو شغل يلزم لك، هي من احسن même ديرو هكا. انا كنت نديرها، ما نكذبش عليكم، كنت هكا يعني قبل رمضان كنت نشري خطره هكا ماغارين، خطره باطا تاع شيكولا، كل خطره وكيفاه. المهم بين ما يوصل للعيد شغل نكون شريت كلش، يعني يبقى لي غير هكا ديكور، زعما نشري اللوز ولا نشري المهم نشري غير هذاك تاع الصوالح تاع التزيين. كيما على بالكم بلي صوالح تاع التزيين même هما راهم غاليين. انا واحدة من الناس كنت كل عام ندير الكرتونات تاع الحلويات تاع العيد باه ما يسقامليش دوزان، باه ما تجينيش تكاليف بزاف، شو يبقى لي هكا مصروف صغير باك نشري. قلت لكم انا غير التزيين تاع الحلويات. المهم مسنا درت غير تاع الكرتونات تاع شهر رمضان. اول حاجة بدينا بها بهذاك البيدون تاع خمس روات، هذه هي الكرتونه تاعنا تاع شهر رمضان. المهم ما كملناهاش كاع، درنا غير شوية برك، هذا هو النص اللي راه يعني عادة مازال ما كملناهاش. قلت لكم درنا بيدون تاع زيت، ودرنا 2 كيلو سكر عادي، وكيلو روز، وزوج باكيات شوربه، كاينه زوج باكيات شوربه. وهنايا درنا الطوماطيش، طوماطيش تاع الكيلو، الهريسه، القهوه، الملح، الخل زوج قراع، كما راكم تشوفوا ال flan تاع الكراميل وال flan تاع الشيكولا، و même الشوربة. قلت لكم الشوربة هنايا شرينا زوج انواع، شرينا هاد النوع تاع قريدو و même هذه. قلت لكم الهريسه même الخميره تاع الخبز، و même la vanille تاع هذاك la vanille تاع الساشيات كما راكم شفتوها هنايا في الفيديو. وهنا نسيت باش نقول لكم، هنا كنت شريت زوج بايط ماغارين تاع ماما، هنا كنت شريت. زوج paquets، زوج بايط تاع 500 غرام، يعني شريت زوج تاع 500 غرام. وهنا كنت شريت صبت هادو les papiers تاع عمره مقبولة، كنت شريتها وجبتها يعني درتها فال. ان شاء الله ربي يسهلنا فيها. بالنسبة لل produits تاع التنظيف، هنا ما كنت ما شريت، شريت غير زوج صوالح برك. كنت شريت جافيل وشريت هذا ال produit اللي نمسحو به الزجاج، وكنت شريت هذه تاع هذه ال peau de chamois. هذه هي الكرتونه تاعنا تاع شهر رمضان، هذه هي واش كان فيها، ما يعني ماشي بزاف. المهم هذه هي الكرتونه تاعنا، وراني شاركت معكم الكرتونه تاعنا تاع شهر رمضان، وان شاء الله بربي نشارك معكم الكرتونه تاع الحلوة تاع العيد. ولا هنا كنت راح ندير طرونيه ولا طورو ولا كما قلت لكم انا في بداية الفيديو، كل واحد وكيفاش يسميها. كان اللي يسميها طورو، كان اللي يسميها حلوة الطابع، وكل اللي يسميها طرونيه، كما حنا نسموها طرونيه. لهنا كانت اختي دارت 8 حبات بيض. وهنا دارت sachet تاع la vanille تاع نواره. قلت لكم هنايا دارت 8 حبات، ودارت كيس تاع sachet ولا كيس تاع la vanille تاع نواره. والمهم كانت خلطتها هكا بال batteur. ولهنا كانت دارت bol تاع سكر عادي كما شفتوا هنايا، دارت bol كبير، ودارت كما على بالكم 8 حبات بيض، الله يبارك، الحبة كبيرة ما شاء الله. وهنايا دارت bol تاع السكر كما شفتوا، هاد ال bol تاع الطين. المهم هنا استعملت ولا هنا بنفس ال bol اللي دارت به السكر دارت به الزيت كما شفتوا هنايا، دارت هاد ال bol معمر زيت. مهم bol تاع 8 حبات بيض و bol تاع سكر و bol تاع زيت كما شفتوا هنايا. الزيت هنايا الحليب ما استعملاتوش، دارت غير الزيت والسكر. دوك كملوا الفيديو حتى الاخير وتشوفوا كيفاش خرجت بزاف هشيشه وطريه وجات عالية الله يبارك. بالنسبة هنا للخميره، كل زوج حبات بيض دارت sachet تاع الخميره كما شفتوا هنايا، الله يبارك، دارت 8 حبات دارت 4 شكاير تاع الخميره. المهم كل زوج حبات بيض مع sachet تاع الخميره تاع الكاطو. ولا هنا كانت دارت شوية l'extrait هذا اللي يتباع بالميزان. المهم هنايا كان دارت خلطتها مليح بال fouet. ولهنا كان دارت زوج مغارف لحظة. بالنسبة للحظة هنايا جات مليحة. المهم هاد الفكرة تاع اللحظة باش تجيكم الطرونيه تاعكم خفيفة وتجيكم عالية هكا وتجي من الداخل بزاف طرية. قلت لكم هنايا دارت الفرينة، دارت زوج، المهم دارت bol ونص تاع فرينه كما شفتوا، بهذاك ال bol اللي كانت عبرت به السكر، عبرت به الزيت، même عبرت به الفرينة، دارت bol ونص. المهم حتى وين طمت معنا الطرونيه تاعنا. ولا هنا كانت دارت، هنا نسيت باش نقول لكم، هنا دارت قيس 4 مغارف مايزينا كما شفتوا هنايا، دارت 4 مغارف مايزينا. même مايزينا شغل عندها دور كبير هنايا في الطرونيه. قلت لكم تعطيكم هكا واحد شغل تجيكم هكا طرية وتجيكم هشيشه، même شغل عندها نفس الدور مع اللحظة. مايزينا واللحظة عندهم نفس الدور، شغل تجي الطرونيه تاعكم طالعه وتجي هشيشه في نفس الوقت. المهم قلت لكم هنايا دارت الخميره، دارت 4 شكار خميره تاع الكاطو. قلت لكم كل زوج حبات بيض تبعها شكاره تاع الخميره باش تجي même تجي. بالنسبة هاد الطرونيه جات quantité الله يبارك كبيرة، جات بالك واحد 52 حبه. دوك تشوفوا هنايا ال quantité اللي كانت. المهم هاد الباسينه اللي كانت تترون فيها جات معمره الله يبارك، جات même الحبة الله يبارك حبه كبيرة وجات مليحة. قلت لكم هاد الباسينه اللي كان دارت فيها جاتها كاع طرونيه اللي كانت خدمتها. المهم دوك تشوفوا هنايا في الاخر. المهم هنايا كانت دارت هذيك الخميره، دارت 4 شكاير خميره وكانت لمتها هكا وبالنسبة للفرينه ما تكثروش الفرينة بزاف باه ما تجيكمش يابسة. قلت لكم انايا هنايا كانت اختي استعملت هذاك ال bol، المهم دارت bol ونص تاع فرينه. ويعني كما على بالكم باللي فرينه كل نوع وكيفاش، كاين اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش. كما شفتوا هذه كان دارت bol ونص ومن بعد كملت هذاك ال bol. المهم دارت زوج les bols تاع الفرينة. ولهنا من بعد ما طبعتها كما شفتوا هنايا، من بعد ما طبعتها دارت لها هنايا الصفار تاع البيض. بالنسبة هنا للصفار تاع البيض، هنا كان دارت له القهوة. قهوه، الا ما عندكش القهوة ديري هذيك القهوة سريع الذوبان، النيسكافي. المهم ديروا النيسكافي ولا ديروا القهوة اللي تكون عندكم في الدار. وكان دهنتها كامل بالبيض. ولا هنايا من بعد ما طابت، شفتوا هنايا لهنا من بعد ما طابت. وهنا نسيت باش نقول لكم، هنايا كي دهنتها بالبيض درت لها السكر. هيا لهنايا من بعد ما طابت، شفتوا الله يبارك كيفاش جات، الله يبارك الحبة كيفاه دايرة، جات كبيرة و même شوفوا هنايا جات طالعه. المهم هذه هي طرونيه اللي كان دارتها اختي، وان شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم. وما تنساوش هنايا اللي تجرب الوصفة يعني هنايا دير لي commentaire. ولا هنا كانت 3:30، كنت طيبت القهوة وكنت حطيت هاد الطرونيه، شربتها مع الطرونيه اللي كان دارتها اختي. شفتوا الله يبارك كيفاش جات حمراء وجات عالية ما شاء الله. وهنا كنت قلت لكم درت القهوة وشربتها معكم قهويت. هذه هي القهوة تاعنا تاع العشية، كانت وقيله 3:30. المهم ماني شافيه شحال كانت الساعة. ولا هنا كيما شفتوا هنايا العشاء، درنا العشاء هنايا الروز. بالنسبة هنا للروز حنايا نديروه كيما الطعام. المهم هنايا نديروه ب la sauce نديروه ب la sauce، نديروه بالزيتون ونديروه بالزروديه كيما شفتوا بالطوماطيش. المهم la sauce حمراء. المهم هاد الروز نفوروه، يعني نفوروه كيما الطعام، نفوروه شحال من خطره ونديروا له la sauce تاعو بالزيتون والزروديه والدجاج. المهم هنا صورت لكم غير هكا مقتطفات برك وما صورتها لكمش، يعني ما صورت لكمش الوصفة كامل. ان شاء الله بربي نشارك معكم هاد الروز اللي نديروه، نشارك معكم الوصفة تاعنا تاع الروز اللي نديروه هكا يعني يجي كيما الطعام. المهم المرقه وحدها والرز وحده، نفوروه ونديروا له الزبدة وتبقاي هكا. المهم هذا هو العشاء تاعنا. وهنا بعد ما تعشيت كما شفتوا هنا كانت عندي حبه تينه، كنت غسلتها كما شفتوا هنا، كنت غسلتها مليح وكنت قطعتها هكا يعني ماشي مرسوات، كنت قطعتها هكا des rondelles ودرت لها قرفه. المهم حبيت هاد التينه، كانوا ناس بكري يديروها بزاف. درت لها شوية قرفه ودرت لها السكر. دوك تشوفوا هنايا درت لها القرفه ودرت لها السكر. المهم هاد كانوا ناس بكري يديروها بزاف. المهم بانت لي هكا ندير لها القرفه وندير لها السكر. وهنا كنت درت تيزانه كيما شفتوا هنا، كنت درت تيزانه تاع درت تيزانه. كما على بالكم رانا في البرد و la grippe دايرة حاله، شغل ما عليك غير ديري تيزانه شغل ترفدي بها روحك باش ما تحكمكش la grippe وباش ما تمرضيش. المهم تكوني دايرة حسابك. ولا هنا كما راكم تلاحظوا في الفيديو هنايا درت سهره وحدي. اي هنا كان عندي شوية كاوكاو درتو في هاد الطبسي صغير، ودرت هنايا ال flan تاع الشيكولا، و même هذيك التشينه اللي كنت درتها وتيزانه هنا نسيت باش نحطها هنايا في هاد ال plat. وكانت عندي هنايا باطا ياغورت بنينه، يعني باطا ياغورت بنينه. هذه هي السهرة.